السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور كريم علي وأنت بتتفرج على برنامج فكر تاني. النهاردة الحلقة المنتظرة اللو كارب أو الرجيم منخفض النشويات. هنبعد عن الكارنيفور، هنبعد عن الكيتو. هنكلم النهاردة الناس وأنا هضرب عصفورين بحجر ناحية اقتصادية، إزاي تعمل رجيم بأقل فلوس ممكنة، وإزاي تعمل لو كارب أو تمشي صحة يعني بصحة جيدة، وإنك تخس وتلاقي نتائج ملحوظة وأنت مقلل الكربوهيدرات، مش مانعها خالص زي الأنظمة الأخرى. يا رب أقدر أوفق الناحيتين الخطين اللي همشي فيهم اقتصاد وطب، ويا رب الحلقة تعجبكم. والحلقة دي مهداة لإخواننا في المخيمات السورية. أنا كريم علي، نتقابل بعد الفاصل. أهلا بيكم. في اللو كارب او النظام منخفض النشويات انا هحط دلوقتي القواعد الاساسيه اللي هنمشي عليها، وبعدين هقول كام نقطه يفهموك الجسم ماشي ازاي عشان تعرف تفهم انت ماشي ازاي وايه الصح وايه الغلط من نفسك من غير ما حد يحط لك الرجيم بتاعك. تالت نقطه هقول الممنوعات اللي ما ينفعش نقرب جنبها خالص، وبعدين هتكلم على الناحيه الاقتصاديه، وفي الاخر امثله للوجبات. يبقى انا كده لميت الموضوع اقتصاديا ولميت الموضوع طبيا. اول حاجه القواعد العامه، في حاجات ببلاش وفي حاجات بفلوس. خلي الحاجات اللي هتكلفنا فلوس دلوقتي هكلمكم على النقط الاساسيه اللي مش هتكلف اي حد اي فلوس. اول حاجه انك تتمشى قبل الفطار. حتى الناس اللي في المخيمات، مش هقول لك روح جيم، مش هقول لك روح صاله، مش هقول لك اشتري عجله، اتمشى قبل ما تفطر من نص ساعه لساعه الا ربع تمشيه. الناس اللي عايشه تنزل بدري للشغل تتمشى ساعه الا ربع. الناس اللي تصحى داخلين معانا في نادي الخامسه صباحا، اول ما يصحى ينزل يتمشى، يلعب نط الحبل، يعمل سويدي. دي اظن نقطه ببلاش ومش هتكلف حد. الناس الكبيره يتمشوا مشي واحده واحده، مش اكتر من كده. يعني اللي ما عندوش قدره حتى للمشي صعب انه يخس، لان مفيش اي مجهود بيبذله الجسم. يبقى النقطة الأولى الرياضة قبل الإفطار. النقطة الثانية النوم ببلاش. لازم تنام من 11 بالليل، ما تسهرش بعد 11 بالليل. لو قعدت بعد 11 أو بعد 10 بالليل هرموناتك هتتلخبط، هتجوع بالليل، جسمك مش هيرتاح فمش هيحرق. احنا بنحرق الدهون وانت نايم. العب لي 500 ساعة الصبح صالة جيم وما تنامش، مش هتفقد ولا جزء دهون. ما بتفقدش وانت صاحي واحنا نايمين. يبقى النوم لازم تنام من 11 او من 10 تدخل سريرك 7-8 ساعات اتليست على الاقل، عشان جسمك ياخد الطريقة الصحية، هرموناته تتظبط، معدل الايض يتظبط، وتحرق دهون. داني نقطة ببلاش. تالت نقطة ببلاش مش هتكلفنا حاجة، الاسترس. عارف ان الدنيا صعبة، وعارف ان المشاكل كتير، وعارف ان الدنيا ما يعلم بها الا ربنا، انما الاسترس او الضغط العصبي هيكسبك ايه؟ بقيت قلقان اكتر، هتعيا تصرف فلوس اكتر، مش هتعرف تفكر اكتر، هتجوع وجسمك هيتلخبط. يبقى انت استفدت ايه من الاسترس؟ محلش حاجة. يعني لو عارف الضغط العصبي والنرفزة والارهاق العصبي هيفيد، كلنا هنرهق عصبيا، انما مفيش فايدة. اهدى، حافظ على صلواتك دايما، خليك متوضي. الرياضة هتساعدك، النوم هيساعدك، انك تاخد مغنيسيوم قبل ما تنام، كل ده هيساعدك ان ما يبقاش فيه ستريس. فيتامين سي مهم قوي برضو، بلاش فيتامين سي عشان الفلوس، خده من ليمون، اشرب كل يوم ليمون، اظن الليمون رخيص. يبقى فيتامين سي بيعارض الاستريس، المغنيسيوم بيعارض، ما عندكش فلوس للمغنيسيوم هتاكل خضروات. فدلوقتي يبقى احنا قللنا الاستريس، لان لما يبقى فيه ستريس او ضغط عصبي الكورتيزون يعلى يتخنك بالبلدي. هختصر، يبقى لما تنام بدري، لما حضرتك تتمشى قبل ما تفطر، لما حضرتك تنام نوم كويس وتلعب رياضة، الكلام ده كله هيخلي جسمك مؤهل انك تخس. النقطة الاخيرة لبتوع الكارب اللو كارب، لازم تحسب كالوري. كارنيفور ما بحسبش، كيتو دايت الدهون بتخليني اشبع بدري ما بحسبش، لازم تحسب الكالوري. هسيب لك الرابط في الديسكريبشن تحت، تدخل على الموقع تحط بياناتك تعرف كام كالوري في اليوم. الكالوري اللي هيطلع لك ده هتشيل منه 500 وهو ده اكلك. لازم تعرف الكالوري، ما لهاش حل تاني. في الكارب اللو كارب لازم تعرف الكالوري بتاعك. يبقى دي القواعد العامة اللي ببلاش، ما كلفتناش حاجة، ولازم نعملها في اللو كارب. دي النقطة الأولى. ممنوعاتنا يا دكتور، السكر وأي حاجة فيها سكر.
السكر واي حاجه فيها سكر، بسكويت، شوكولاته، انتوا عارفين ادرى مني، كيك، اي حاجه، بيبسي، اي حاجه فيها سكر. تاني حاجه الدقيق. ايه ده، انت حضرتك جيت اللو كارب جايب لنا من الكيتو بافكار الدقيق؟ انا مش ما انا يهمني اولا واخيرا لما بكلم الناس انك ما تخسش، يعني مش ده الاساس، ان صحتك تبقى كويسه، ده اللي يهمني. انا دكتور مش دكتور تخسيس، انا طبيب. الطبيب بيهمه الصحه، ما يهمنيش انك تخس تقول لي فاضل لي 10 كيلو، انا مالي ومال 10 كيلو، صحتك عامله ايه يا استاذي؟ مش مهم حضرتك انك عايز تنزل الوزن المثالي باللي في دماغك، انت حضرتك فيك عضلات هتفقد ولا لا، هتدخل في انيميا ولا لا، هتدوخ وتبقى مش قادر تكمل شغلك وتركيزك يضيع ولا لا. الصحة يا جماعة، احنا هدفنا في البرنامج مش التخسيس، الصحة. نرجع للنقطة دي. فالدقيق هتشيل الدقيق من حياتك خالص، مع ريجيم، مش ريجيم لو كارب، مش لو كارب، عشان يعني نتكلم بنقطة الاول عشان الناس تبقى فهماني. في نوعين من الكربوهيدرات، زي اي في انواع البروتين وانواع الدهون، كل حاجه فيها حلو ووحش. الحلو الكربوهيدرات الحلو الخضروات، تمام، والفواكه حلوه بس للناس العاديه، مش الناس السمينه ولا التخينه ولا اللي عندها سكر ولا عندها ضغط ولا عندها مشاكل في الكليه ولا عندها دهون في الكبد، كل ده ما ينفعش الفاكهه. وبعدين الدهون الكربوهيدرات دي الخضروات والايه الفاكهه. الكربوهيدرات الوحشه بقى، كل البقوليات نشويات وحشه، البطاطس نشويات وحشه، السكريات والمكرونه والرز الابيض كربوهيدرات وحشه. طيب نوع اللي في النص اللي هو لا وحش ولا حلو اللي احنا هنستخدمه في اللو كارب، ايه بقى يا دكتور؟ اللي انت دلوقتي الاول عشان ما نتوهش، احنا كده منعنا السكريات ومنعنا الدقيق ومنعنا شرب اللبن، راجع ال 500 ألف حلقة اللي فاتوا، مشربش لبن، كل منتجاتها كاملة الدسم طبعا، هتفهم كمان شوية. ما تاخدليش دايت سويت عشان لسانك، وما يتعودش على السكر وتبقى عايز حاجة مسكرة. البقوليات يا دكتور، البقوليات هتستثني منها الحمص والعدس، انما اللوبيا، الفاصوليا، الفول، البينز الحمراء والسوداء، الكلام ده انساه. الكلام ده اولا الناس بيقولوا عشان النباتيين، بيقولوا عشان البروتين ليس عالي الجوده، ادي حاجه. تاني حاجه الفايبر اللي فيه كتير، وانا هفهمكم في الحلقه الجايه عن القولون، هتعرف مصيبه الاكل اللي احنا بناكله في البقوليات ده. فانا حتى يعني انا قراطي ممتاز الا انه بيسمح بالايه البقوليات، انا لا، امنع البقوليات خالص. الحمص والعدس بس، دول مفيدين وفيهم بروتين وفيهم سكريات حلوه، دول تقدر معانا. يبقى دي الحاجات الممنوعات اللي مش هتيجي جنبها خالص. الحاجات الكربوهيدرات اللي في النص يا دكتور لا وحشه ولا حلوه، في النص ينفع نستخدمها بدل انت عايز لو كارب. الشوفان حلو قوي، ممتاز. الشوفان فيه انتي اوكسيدنت حلوه، الشوفان فيه كربوهيدرات او نشويات محترمه بيقلل لنا الكوليسترول. تاني حاجه البطاطا فيها بوتاسيوم حلو قوي، البطاطا فيها فيتامين سي حلو قوي، فيها بروتينات، تمام. البطاطا السويد بوتيتو، مش البطاطا دي ممتازة، كربوهيدرات من انضف انواع الكربوهيدرات. في جزيرة اسمها كيناوا، معرفش في الصين ولا في اليابان، عايشة على 85% اكلها من البطاطا، بيعيشوا فوق 110 سنة، تخيل. وده يدينا يعني فكره. ورفيعين، انت عارف الاسيان اللي من اسيا رفيعين، فعاشوا طويل. يبقى البطاطا دي فيها حاجات، يعني فيها فيتامينات محترمه، فيتامين سي محترم، فيها انتي اوكسيدنت محترم، فيها بروتينات وكربوهيدرات. فالبطاطا نقدر ناكل بطاطا، الشوفان نقدر ناكل شوفان، المشروم ممتاز، يعتبر حتى بروتينات عاليه قوي والكالوري قليله قوي. كل الخضروات قلنا عليها. كمان عايز اقول على نقطه، البطاطا فيها فيتامين ايه كتير قوي قوي قوي، يعني فيتامين ايه بتاع العين ويفيدك في بشرتك، مهم قوي. البطاطا مليانه. في حاجه اسمها كينوا، معرفش يعني لو غاليه خلاص بلاش نتكلم عليها، بس اللي يقدر يجيب كينوا ممتازه جدا. اجي بقى للاستخدام الفظيع بتاعنا، الرز يعني بيعلي الانسولين، ما فيهوش كلام. بس احنا ممكن الرز لو رخيص وعايزين نستخدم رز، طبعا المكرونه كده طارت لانها في دقيق، راحت ايام المكرونه مع الجرجير. فانتوا عايز تستخدم رز، عندك احسن حاجه انا هقول لك عليها، الرز البني ده بالقشره بتاعته. القشره دي بتمنع امتصاص المغنيسيوم والبوتاسيوم والحاجات المغذيه اللي في الرز. الرز الابيض من غير القشره، ففي المغذيات بس بيعلي الانسولين في السماء. ايه يا دكتور اللخبطه دي؟ الخلاصه، يعني اقول لكم الخلاصه،
الرز الابيض تفضل تغسل فيه لغايه النشا ما يروح خالص. يعني الرز الابيض لما تغسله تلاقي بقى الميه لونها ابيض، طلع نشا، تغسله تاني وتالت ورابع لغايه ما يبقى ما بيطلعش نشا خالص. دي حاجه. تاني حاجه تنقعه طول الليل في ميه، تمام، وتجيبه تاني يوم عشان تطبخه، تحط نص رز ابيض ونص رز بني، تحطهم على بعض وتعمل الرز. يبقى احنا كده الاتنين على بعض مش هيخلي الانسولين يعلى، الاتنين مع بعض هيخلونا نشبع لان هو كربوهيدرات وفي نشا فيقعد في المعده او في الامعاء كتير فيخليك تشبع لفتره اطول وما يعليش الانسولين فما ايه ما يتخنيش، طبعا بكميات قليله، هتكلم على الكميات كمان شويه. يبقى انا كده حلت لنا مشكله النشويات، شوفان معانا في حاجه مهمه قوي كمان زي البطاطا، القرع، عارفين القرع اليقطين ممتاز والكالوري قليله وفي فيتامينز مهمه جدا وانتي اوكسيدنت محترمه وفي فيتامين سي. القرع وقليل في الكالوري قوي، فممكن تعمل لك صينيه قرع محترمه، تقطع القرع على السلطه، تعمله في شوربه زي ما انت عايز. القرع ده رخيص الحمد لله وكربوهيدرات محترم. كده انا اتكلمت على الحاجات القواعد العامه والممنوعات العامة. تعالوا بقى نسيبنا من نظري وندخل على العملي. يا دكتور عاوزين وجبات. لما هتكلم على نظام الوجبات للناس اللي بتخس، مرضى السكر، اللي مش عايز يمشي كيتو، اللو كارب، هتتقسم كالآتي: 50% من الكالوريز بتاعتك هتاخدها كربوهيدرات محترمة، كربوهيدرات اللي انا اتكلمت عليها من شوية. 30% من الاكل بتاعك هيبقى بروتين محترم هتكلم عليه دلوقتي، و20% دهون. تسمع كلمة خالد دسم ترميه في الشارع. راجع حلقة الدهون، مش هعيد تاني. الدهون أهم عنصر في رأيي، أهم عنصر في جسمك الدهون، الأكل، الدهون المحترمة يعني. فإيه أدي تقسيمة الكالوريز بتاعتك. إيه يا دكتور هناكل مرة ولا مرتين زي الكيتو؟ لأ. ليه بقى؟ أنا الناس بيقولوا لي الصيام يا دكتور إحنا عايزين نصوم، إحنا ماشيين على لو كارب وعايزين نصوم. أنا بقول لأ. ليه؟ أو مش لأ، احنا بناكل فات فبتقعد معانا 6 7 8 ساعات في الدم والمعده مليانه فما بجوعش. انما انتوا حرام، يعني اللو كالوري اللو كارب قصدي بيجوع، لان الاكل النشويات بيطير من يعني بعد 3 4 ساعات تلاقيت هفتان، يا رب انا فاطر الساعه 8 الساعه 12 مصدع وداخ وعايز اكل. فحرام اقول للناس دي صوم لك 12 14 18 ساعه. فانا هعمل لكم تعديل للاكل. هنعمل ايه؟ احنا صحينا بدري، لعبنا الرياضة، صلينا، تبتدي تاكل أول وجبة فطارك، ما تأخرش الفطار. الفطار يكون إيه؟ انسى النشويات الكرب في الفطار. إيه ده؟ يعني إيه؟ أنا عايز حاجة تملى معدتي واخد منها المغذيات بتاعتي وتفضل معايا للساعة 2 ما جوعش، زيرو ما كلش ومفايق. فأنا هاكل بروتين ودهون الصبح. كل الحاجات يعني هختارها، اقول لكم ازاي تمشوا نشتري حاجات رخيصه، بس الا حاجه واحده لازم هتشتريها: الزبده. معلش ناس تقول لي زبده غاليه، السمنه البلدي غاليه، هاتها مره في الشهر وبنستخدم معلقه او معلقتين كل يوم، بس لا غنى عنها هرموناتك، لا غنى عنها فيتامين اي ودال والف وكي 2 واف، لا غنى عنها من الدهون. فلازم تجيب الزبده، انا اسف ملهاش حل تاني. يعني ان شاء الله ربع كيلو يقعد معاك شهر. فانت الصبح هتعمل ايه بقى؟ البروتين يا دكتور اللي عايز ناكل الصبح بروتين واكل ايه؟ دهون. البيض مش غالي وبيملى، تاخد لك بيضتين 3 الصبح في حته زبده، تاكل جبنه كامله الدسم، زبادي كامل الدسم، تعمل طبق سلطه محترم. السلطه خضروات ما فيهاش كلام، مش نشويات. يبقى انا اكلت لو تقدر يعني حته فرخه، صدر فرخه الصبح لو تقدر، يعني ماديا تقدر اوكي. المهم الخلاصه الصبح لما تصحى هتاخد بروتين وفات، هتضرب عصفورين بحجر، مش هتجوع، هيفضل معاك كتير في معدتك شبعان، الكالوري محترمه من اول يوم. رابع حاجه ان الجسم هيبتدي يحرق من دهونه، لانك لما تبتدي تاكل دهون الصبح الجسم يحرق دهون، لما تبتدي كربوهيدرات الصبح الجسم يحرق كربوهيدرات طول اليوم. هفهمك الفسيولوجي كمان دقيقه بالظبط. ادي الوجبه الاولانيه. نيجي الوجبه بتاعت الساعه 2. اسف. دي بقى هتجيب لي الطبق كده، هتقسم نص خضار وتلتين الصغير، النص ده التلتين بروتين والتلت الاخير ده دهون. يعني ايه؟ احنا قلنا في الاول هتضرب طبق السلطه في الغداء، طبق سلطه محترم بكل ما اتاك ربنا من قدره، تضرب السلطه وتقوم 10 دقايق وتنزل الطبق الاساسي. اخترت فيه بطاطا، اخترت فيه الرز المنوع اللي احنا قلناه، اخترت فيه شوفان، اخترت فيه عيش غراب، اللي انت عايزه،
الخضروات مش السلطه، الخضروات اللي في الطبق هتبقى البروكولي، القرنبيط، السبانخ، الملوخيه، الباميه اللي هي الاوكرا، اي نوع طبعا من غير بتحطيش عليه زيوت. يعني وخلي بالكم اي خضار يتحط على الميه كتير قوي قوي بيكسر الفايبر، ولو الفايبر اللي في الخضار اتكسرت بقى سكر، بقى سكر. يعني لو نص سوا او على بخار، اظن على يعني الحاجات دي مش عايزه فلوس انك نص سوا الخضار بتاعك، ما تهرس قوي في الحراره عشان الفايبر ما تتكسرش. يبقى الخضار البروكلي مش غالي، الخبيزه، السبانخ، الملوخيه، الباميه اللي هي الاوكرا، كل الحاجات الخضروات دي هتكلم كمان شويه مش غاليه. والبروتين ارخصهم البيض. يا دكتور زينا بالبيض، طب الفراخ صدر فرخه، رجل فرخه بالدهن بتاعها، حته لحمه، لو اللحمه غاليه خلاص هات لك مشروم، هات لك ممكن لو جبنه كامله الدسم فيها بروتين. تمام. والحته الاخيره الدهون هتبقى الزبده او جلده الفرخه. الزبده هتجيب لك معلقه شويه مكسرات بعد الاكل مكان الدهون، لان هي دي دهون مفيده. هتحط زيت زيتون على السلطه، يبقى انا كده دخلت برضو دهون. الزبده لو استخدمتها او السمنه ده من الدهون. لو الجبنه اخترت البروتين جبنه كامله الدسم يبقى هي فيها دهون، كل دي من انواع الدهون. الزيتون ممكن تاكل 5 6 7 8 زيتونات، دي دهون محترمه في الزيتون. يبقى احنا كده ادي الوجبه بتاعتنا اللي هي بتاعت وجبه الساعه 2 الظهر. اخر وجباتك الساعه 5، بلاش خلينا ندلع الناس، اخرك 6 ونص 7، دي اخر وجبه يا ريس. الوجبه الثالثه عايز فاكهه اللي انا قلتها التوت والفراوله تبقى هي دي وجبتك بالليل ونخلص. مش قادر، طبق سلطه محترم، طبق سلطه محترم كبير في برضو اللي احنا قلنا عليه. عايز خضار كل، مش خلاص مش قادر جعان، ممكن تضرب شويه شوفان بالزبادي، هيسدوا معدتك وفيهم فايبر وهيملوك لتاني يوم، يملوا المعده. الشوفان بالزبادي كامل الدسم، شويه جبنه كامله الدسم. عايزين الناس اللي قالت لي الشعير ما بحب، يعني لو عايز تعمل خبز من الشعير ممكن ربع رغيف ماشي، الشعير يمشي انما القمح ما يمشيش معانا خالص. يبقى ادي الثلاث وجبات، مش هينفع تزود عن طبق واحد، هتحط الطبق هو ده اللي هتاكله مش هتزوده، هتكون حاسب الكالوريز. او يعني الامهات او الابهات اللي مالوش في حسبة الكالوريز، امشي يا بابا اسبوع، حسيت انك بتنزل يبقى انت ماشي صح، حسيت انك بتزيد قلل اكلك، حسيت انك ثابت قلل سنة كمان. بالتجارب كل واحد لازم يجرب على نفسه، لان كل مفيش طب بيشرح جسم بني ادم، في مليون اختلاف. تمام. يبقى احنا كده الثلاث وجبات، المكسرات مع الاكل ممكن، الفاكهه لوحدها وجبه. لو كلت فاكهه اللي انا قلت عليها جريب فروت، ولا كلت توت، ولا كلت فراوله لوحدها فاكهه، او ليمون فاكهه، دي وجبه. ما فيش حاجه معاها، مفيش حاجه بعدها، مفيش حاجه قبلها. تمام. في نقطه مهمه جدا عايز اتكلم عليها قبل ما اخلص النقطه دي، عشان اوعى تاكل كربوهيدرات لوحدها. يعني ايه؟ يعني العيال اللي احنا يا خبر ابيض اللي بنديهم عيالنا، بنديهم بطاطس ومكرونه، تخيل، مصيبه والله العظيم. او نديهم مكرونه بالصلصه بس، او نديهم مثلا ياكلوا رز لوحده. الكربوهيدرات لوحدها تقوم راشقه في الامعاء بسرعه وفي الدم بسرعه والانسولين بسرعه. طب اعمل ايه؟ ازود على ما اكلش ابدا نشويات، لازم احط عليها دهون او بروتين. ليه؟ لان البروتين بيتهضم اطول في الوقت شويه، والدهون اطول واطول، بتملى يعني بتملانا 8 ساعات. فلو حطيت معلقه زبده على الرز بتخلي هضمه بطيء، فما يجريش على الدم يرفع لك الانسولين. لو كلت اللحمه والسمك مع الرز نفس الكلام. هو مش صح قوي انك تخلط نوعين من الطعام، انا عارف، بس في الفتره اللي احنا فيها دي ده احسن حل. انك خلاص انتوا ميتين على الكربوهيدرات، عايزين كربوهيدرات، خلاص شد فرامل الكربوهيدرات النشويات بانك تحط عليه فات او تحط عليه بروتين. عشان كده الناس اللي سالتني في الكيتو يا دكتور انا عايز واي بروتين اللي هو البروتين شيك بيرفع الانسولين، اعمل ازاي؟ قلت له حط عليه معلقه زبده واعمل الشكر بتاعتك. فالزبده هتاخر البروتينات شويه، ما تجريش، لان البروتينات لو دخلت زي ما قلنا بروتينات كتير مره واحده هتعلي الانسولين. فالاضافه دي مهمه جدا، ودي يعني هتاثر على اكلك كتير قوي. النقطه الاخيره بموضوع الاكل قبل ما اتكلم في الاقتصاد شويه، اكل بالراحه، اندغ بالراحه،
طول ما انت بتندغ بالراحه مخك بيفهم انك بتاكل فيدي الاشارات بدري. انما لو انا كلت مثلا ضربت الطبق قد كده في 4 دقايق مخك ما وصلتوش الاشارات اصلا انك بتاكل، مش ما وصلوش انك حضرتك خلصت، يعني خلصت 20 كيلو رز. كل بالراحه عشان الاشارات توصل للمخ بالراحه وتجيلك بسرعه تشبع بدري. فلو سمحت امضغ وكل بالراحه عشان مخك يستوعب انك بتاكل فيجيب امر الشبع بدري بدري. النقطه الاخيره قبل ما اقول على كام نقطه كده ازاي نوفر فلوس، انت جسمك بيستخدم الكربوهيدرات في حاجه واحده بس، الطاقه. النشويات ربنا خلقها للطاقه، وطبعا فيها شويه فيتامينات ومعادن. البروتينات ربنا خلقها عشان تبني الجسم، كل الهرمونات بتستخدم البروتين، كل العضلات، العظم، الشعر، الضوافر. فانت لو شعرك بيقع، ضوافرك ضعيفه، عضلاتك ضعيفه، البروتين قليل. الفاتس ليها حاجتين، تدخل في كل الهرمونات، يعني تدخل في تركيبات الجسم، في كل الخلايا وكل الهرمونات وكل الاعصاب والمخ زائد ان هي بتستخدم كطاقه لما تتحرق، ليها دبل افكت. انما البروتينات هي بس ربنا خلقها ان هي تبني الجسم، بس لو خدت منها كتير قوي الجسم مش عايز فيحولها سكر. انما السكر ما بيبنيش حاجه، النشويات ما بتبنيش حاجه، النشويات بتدي طاقه بس. الخلاصه انا مالي ومال الكلام ده يا دكتور؟ لا، في نقطه مهمه قوي لازم تفهمها. انا لما اكل كربوهيدرات، اول حاجه انا اكلت نشويات، مليت الكبد ب 70 جرام. ال 70 جرام كربوهيدرات اتملوا، الكبد خلص، يرمي في العضلات، في العضلات بتاعت الجلايكوجين اسمه 200 جرام. طب العضلات كلها كده يعني 70 و200 270 جرام، يعني اللي هو 100 جرام رز. لو انت كلت 100 جرام رز ال 270 اتملى الكبد واتملت العضلات. بعد كده بيروح فين يا دكتور؟ بيتحول دهون او بيتحرق في طاقه. مش دي نقطتي دلوقتي. النقطه بايه؟ انت عشان تخس لازم الكبد يكون فاضي. ليه؟ لان هو الخسسان بيجي ازاي؟ انا باكل فاملى الكبد والعضلات، بيزيد بيملى دهون. طب انا دلوقتي عايز احرق من الدهون دي، فلازم الجسم يدخل يخلص الكبد وبعدين يخلص العضلات وبعدين يدخل على الدهون، فلازم دول يبقوا قليلين. عشان كده دلوقتي انت فهمت ليه بقول لك الكرب لازم يبقى قليل، عشان لو كلت الكالوري بتاعك على طول الكبد والعضلات مليانه هيحرق منهم. انا مش عايز يحرق من دول، انا عايز دول يخلصوا بدري بدري، هم قليلين اصلا. الكربوهيدرات قليله، الجلايكوجين في الكبد قليل، فيدخل على الدهون يحرق دهون. انا عايز حرق الدهون. وصلت؟ النقطه دي مهمه قوي. ادخل بقى على كام نقطه يعني حاولوا تستخدموهم كتوفير. اول حاجه، انت بتروح الهايبر ماركت مره واحده في الاسبوع، مفيش مرتين وثلاثه واربعه، هي مره واحده. تاني حاجة، انت بتشتري بالجملة، بتشتري الفراخ مثلا، صدور الفراخ الحجم العائلي، بتشتري الحاجات المجمدة، البروكلي الحجم الكبير، الرز 5 6 أو 10 كيلو. الحاجات دي هتوفر معاك كتير. لما تشتري جملة هيوفر معاك. لما تروح مرة في الأسبوع، مش كل شوية تروح تدخل السوبر ماركت تشتري حاجة، ده بيخسرك فلوس كتير. النقطة الثالثة، ما تدخلش هايبر ماركت أو سوبر ماركت مش كاتب اللي انت عايزه. ما تدخلش وانت مش كاتب اللي انت عايزه. ما تدخلش وانت جعان. اللهم هل بلغت؟ بس نقطة في اللي انت كاتبه، لو انت مثلا كاتب ادي البروتينات، ادي النشويات المفيدة، ادي الدهون المفيدة، لو لقيت مثلا في خضار ارخص من اللي انت كاتبه هاته. خليك مثلا مرن في نفس العيلة، انما ما وتدخل على المكان بتاع الحاجة اللي انت عايزها وتطلع تحاسب على طول. دي نقطة. النقطة الثالثة، مفيش أي كالوريز من المشروبات، انسى، 0 كالوري. مية، احنا بنشرب مية. ما تشربش أي حاجة يقول لك دي حاجة رياضية، بيبسي، صودا، ممنوع عصير، مفيش أي حاجة شرب، مفيش أي حاجة شرب غير المية والشاي والقهوة طبعا. مفيش أي كالوريز لو سمحتوا من عصاير، مفيش أي كربوهيدرات. الكالوريز الوحيدة اللي تجيلك من حاجة تشربها الزبدة على القهوة، عشان دي بتفجر طاقات المخ الصبح في النشاط وفي التركيز وفي الباور. الصبح القهوه على الزبده. راجع على حلقات الدهون، ال 500 حلقه اللي انا بتكلم على الدهون. تمام؟ دي كام نقطه كده. البروتينات لو انت غالي عليك، البيض ينفع بروتينات كويسه، الحمص فيه جزء من البروتينات الكويسه، العدس ممتاز لو عملت شوربه عدس، بروتين محترم ونباتي، مش حيواني. انما في جميع الحالات هتحط عليه الزبده عشان الدهون تفضل النسبه
ثابته. كده قبل ما اقفل، كل اكلك في البيت وحط تحت دي علامه كبيره، مفيش حاجه اسمها اكل بره، مفيش حاجه اسمها اكل مصنع. دايما اشتري الاكل اللي هو نوع واحد. يعني وناكل الاكل اللي هو نوع واحد. يعني ايه يا دكتور؟ يعني حضرتك ما تشتريش حاجه 3 4 حاجات على بعض. مثلا لحمه لحمه مطبوخه، سجق وهمبرجر مش موثوقه في بلادنا، وهمبرجر وسجق ولانشون وبسطرمه. الحاجات دي المصنعه دي مش عليها نيترات وعليها ملح وعليها سكر. ما بنشتريش الحاجات دي. احنا بنطبخ في البيت كل اكلنا، هيوفر معانا فلوس كتير قوي. الاكل المصنع دايما غالي. يعني يا دكتور الكلمه اللي انت قلتها كل النوع الواحد، يعني ما ينفعش مكرونه بالبشاميل اصلا، ما ينفعش مكرونه خالص. ما ينفعش رز معمر اللي هو الرز بيحطوا عليه قشطه او لبن. ما ينفعش صينيه بطاطس بالفراخ، ما ينفعش. اكلك نوع واحد، خليه بسيط عشان الهضم يبقى احسن، عشان ما تتكلفش اكتر، عشان معدتك تستفيد منه، عشان تخس. ما تحطش حاجتين على بعض، اللي زي ما قلنا الزبده على الرز، واحنا فهمنا ليه مثلا. بس ده مش طبيخها مع بعض، فهمت؟ يبقى الحاجتين مع بعض غلط، تقيل على المعده. طبقك ابص عليه الاقيه 3 4 عناصر. لحمه يبقى لحمه بس، رز يبقى رز بس عليه ممكن زبده، الدهون مكسرات بس، الخضار خضار بس مش عليه دمعه وعليه مرقه وعليه ملح الهيمالايا اللي انتوا عايزين. فلو سمحتوا خلوها بسيطه، اطبخوا في البيت، اشتروا جمله، اشتروا مره واحده في الاسبوع، ما تاكلش بره ولا تشرب اي حاجه بره. اظن ده يعني الكلام ده المفروض معروف، بس انا يعني فذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. النقطه الاخيره قبل ما اقفل حلقتي، الملح. يا لو كارب ملكش ملح. لو كلت ملح الميه هتتحبس، وزنك مش هينزل. انت مش كيتو ولا كارنيفور. الناس اللي متابعاني فاهمه كلامي. اما اعمل ايه يا دكتور؟ ما تاكل اتعود تاكل من غير ملح. ايه ده؟ الملح ازاي ده؟ هاكل البيض ازاي والرز ازاي؟ ما هو الملح هيجيب لك ضغط وتصلب شرايين ويحبس ميه في جسمك ويتعب الكليه. طب انا بقول لك الصراحه، وملوش بديل. بديله اللي هو ملح الهيمالايا او السي سولت، معلقه في اليوم، معلقه بس. عشان كده بقول لك ما تشتريش معلبات من بره عشان كلها فيها صوديوم كتير. فانا دي برضو يعني حاجه انتوا فهمتوها انا قلتها ليه. ما تشتريش المعلبات عشان الصوديوم. انا احكم الصوديوم بتاعي اللي هو ملح الطعام الابيض، او هنرميه ملح الهيمالايا بتاعي او السي سولت. ولازم تدوروا عليه. اخواننا في الجزائر قالوا ما فيش، لا في ناس قالوا فيه. روح المدن الكبيره والهايبر ماركت، ورخيص على فكره، نفس ثمن سعر الملح الطعام، هو نفس الملح الهيمالايا، مش غالي، مش حاجات غاليه. ولا السي سولت اللي هو ملح البحر الخشن ده، هو نفس الثمن. بس هو ده اللي تستخدمه معلقه على كل الاكل، على السلطات وعلى الرز وعلى الخضار وكل حاجه، كل حاجه. هي ليك معلقه في اليوم، اكتر من كده سم. زي ما اتعودت ان انت تقلل السكر، اتعود تقلل الملح. انا كنت متعود، يعني عشت فتره طويله قوي ما بحبش الملح، ما بحطوش على اي حاجه، سلطتي والبيض واللحمه كل حاجه من غير ملح. بس لما بقيت كيتو عودت نفسي على طعم الملح، لان صحتي عاوزه كده. تمام. يا رب اكون قدرت اوصل يعني اللو كارب على قد ما اقدر. هكتب لكم تحت كل امثله البروتين وكل امثله الكربوهيدرات وكل امثله الدهون، عشان تبقى قدامك انت على حسب الكالوريز اللي حسبتها تعمل الميكس بتاعك. انت عرفت مواعيد اكلك، عرفت الحاجات اللي تعمل ببلاش، عرفت مواعيد الرياضه بتاعتك، عرفت انك تمشي عليه لغايه الوزن المناسب. طبعا لو انت متابع حلقاتي ما فيش حاجه اسمها وزن مناسب ومالكش دعوه بالميزان. اهم حاجه مقاسات الهدوم، عشان ما حدش يقول لي انا خسيت 2 كيلو 3 كيلو، انا مالي، ممكن خسيت عضلات يبقى صوت. مش اقول لك ما ينفعش يا عم الحاج، ما ينفعش تخس عضلات، انا عايز اخس دهون. وصل؟ يبقى ماليش دعوه، مالكش دعوه بالميزان خالص. جسمك اتظبط، صدرك كده شد، بطنك اتشفطت، جنابك نزلت، رجليك رفعت، انت ماشي على الصراط المستقيم. هنيئا لك بالصحه والسعاده. وصلت؟ شكرا لكم ان انتم كملتوا معايا الحلقه. انتظرونا في الحلقه الجايه عن القولون، وجزاكم الله خيرا. وما تنسوش سورة الكهف. كان معاكم كريم علي، ويا ريت تعمل سبسكرايب ولايك، ومنتظر الاسئله. السلام عليكم.